يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، رسول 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 يا وفي العهد والدمام وحميد السعي والشياب، آمين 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 يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 يا وفي خاتم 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 وفقيد المحو مفترق منه بالإفلاس والعدم، آمين رحيم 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 يا رسول الله يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، خاتم نبي خاتبي خاتبي نبي وفقيد النبي طريق وصلاة الله خالقنا تتغاشى السير للأمم، مصطفى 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 أحمد